مشاهير المغاربة يتوافدون على باريس لحضور حفل زفاف المجرد. قبل المرور إلى التفاصيل، لا تنسى عزيزي المشاهد أن تضغط على إعجاب والاشتراك في القناة لتتوصل بكل الأخبار أولا بأول. مع التفاصيل، توافد مجموعة من المشاهير المغاربة على العاصمة الفرنسية باريس من أجل حضور حفل زفاف البوب ستار المغربي سعد المجرد. ومن بين المشاهير الذين سيحضرون الحفل نجد المصمم عصام وشمة وغيرهم من أقارب وأصدقاء العروسين الذين توافدوا خلال الأيام الماضية على باريس لحضور العرس. ومن المقرر أن يقتصر حفل زفاف المجرد الذي سيقام غدا الثلاثاء بباريس على حضور العائلة والأقارب وبعض أصدقاء العروسين.